يلا يا باشا نجرب ونشوف موضوع ازاي هسند على عصايه المقشه دي. مقشه اهي. معلش بس كده عشان انا ايه، مش هقدر اقف ومفيش كاميرا يعني. هو لينا المربع ده بس كده نصور فيه، اقسم بالله احنا لو صورنا اكتر من كده يا نهار اسود، ده الدنيا هتبوظ. ما علينا، مش هنخرج بره الموضوع، تعالى مني هنا ما تسرحش. اهي اهي. تمام. يلا يا باشا. انت واخد بالك انت من حاجه؟ اهو. ولا اي كلام. اهو حته زحلوق زي ده. اهو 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 اهو. لا تفكر انا ساندها الناحيه دي ولا الناحيه دي. اهو حته صباع زي ده. يا جدع يا جدع، ما تشتغلوناش بقى، كفايه اشتغالات، كفايه كفايه، ده انتوا طلعتوا اونطه. بلح البلح.